السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم في فيديو جديد، كيف تفك تخمين الكود من دون جيميلات. تمام، ثواني نطلع رقم، لا مو موجود هون معي بالنسخ. تمام، ونروح نبدأ بالشرح. تمام، هيا النسخة، هيا النسخة لنشوف الرقم فيها محظور، المحظور عفوا مخمن او لا. قدامكم بالفيديو. نعمل مثال، هذا رقم مخمن، نشوفه مخمن او لا. مخمن، شايفين؟ بعد 11 ساعة. تمام، بنروح هذا البرنامج، اسمه برنامج ايميلات. تمام، تنزله من المتجر. ثواني افرجيكم اياه عشان تنسخ اسمه، بس طول بالك. تمام، دخلنا عليه. يلا بس يسجل دخول معنا. شايفين؟ نكبس على تغيير، تغييرات. تمام، تكبس عليه، مشاهدة الفيديو. نحن نرجع، ما أظن يعطينا مرة تانية مشاهدة الفيديو. ندخل، أنا ما بدي أشاهد لأني الإعلان. اصبر شوي. ونرد نكبس هون. تمام، هيك أعطانا بدون مشاهدة الإعلانات. نكتب نعم. تمام، ونروح نحط نسخ ونسخ الإيميل. هون ما كمان ما بدي أشاهد الإعلان، أكيد الإعلان بده يكون طويل عندك. مستور. الشرح شغال 100%. نحط على الضرب، نكبس عليه، ننسخ الإيميل. رد كأني أعطانا إعلان، نتفرج على الإعلان. يلا قبل ما ينتهي الإعلان أفرجيكم كيف تفك التخمين. وأنا هذا رابط البرنامج راح أحط لكم إياه بقناة التليجرام. تمام، وراح أحط الرابط تحميله، لا عفوا هذا لأني منزل من متجر. تمام، بحط لكم رابط التحميل من المتجر، وبحط لكم مراسلة الشركة واتساب، بحط لكم رابطة بوصف الفيديو كمان مع البرنامج. هيك انتسخ نحن الإيميل، نحطهم سوا اثنيناتهم. ايه تواصل الشركة هيك، تواصل مع شركة واتساب، تكبس عليه. تمام، فك بثواني. نروح نطلع الدولة، هي من دولة 44. نروح نطلع عليها دولة 44، هاي هي الدولة. تمام، تحط الإيميل الشركة هون. تمام، حطيته، تروح تكتب هون، تبع معي، إرجاء تعطيل حسابي في أسرع وقت ممكن. عرفت كيف؟ تحط هيك. بعدين أنا هون عشان أضيف الرقم عشان أنسخه، عرفتوا كيف؟ وأرد أمسحه لأني نسخنا الرقم ونرد نحذفه. تمام، ونرجع لفوق هون نحط الرقم. تمام، ونشيل بأول بداية الدولة 44، بنشيلها هون. تابعوا معي، بتقصها هاي، تعملها حذف، حذفناها. ونرد نحط الخطوة التالية، ونرد نحط رسالة السؤال هيك. تمام، رسلنا. ونرد نروح لهون، نضل نعطي تحديث. شايفين. نستنى قبل ما ترد علينا، ماشي. ردت علينا، شايفين كيف؟ نرد نطلع ونروح نشوف الرقم إذا افتك أو لا. شايفين؟ حط هاي ونضيف الرقم ونشوف افتك ولا لا. شايفين كيف فك؟ وربي الطريقة شغالة 100%. وهي فك الرقم، فك التخمين بثواني. وهي قناة اليوتيوب، يا ريت توصلوها 1000 مشترك. قناة اليوتيوب، وهي قناة التيليجرام راح انزلكم، يعني هي اللي بنزل فيها شروحات وبسوي بوزع ارقام، عرفتوا كيف؟ وهي كيف كمان بفك ارقام انتهاك. كمان راح احط لكم قناة التليجرام بوصف الفيديو، شوفوا كيف. هي طريقة، هي فك الانتهاك. وربي اقسم بربي بفك الانتهاك، تمام؟ بس يعني جيميلات ما عندي احيانا، عرفتوا كيف؟ ارد هسه مثل ما انتم شايفين تابعوا الشرح، شايفين؟ فك. وبنشر فيها يعني اي شغلات، عرفتوا كيف؟ وهي قناتي، تمام؟ وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا اللايك على الفيديو والاشتراك في القناة والاشتراك في قناة التليجرام. والسلام عليكم، هذا شرحنا اليوم.